عندي الصفحة. منين هو دخل؟ من دي الصفحة. يلا 1 2 cue. هسه بعد حواراتك هنا؟ إيه. لا انتم تشوفوني ناطي، ايش في ناطي؟ صار ناطي، قلنا اليوم ايش فيك ناطي؟ ما عاجبه الوضع. ناتي ما عاجبه. هسه شنو هي بعد؟ قل له ها ابوي ايش بيك؟ أبوي شو ليش ما تقدر؟ عجبك الوضع؟ قل له ها ابوي ما إيه. تمثيل. قول ها ابوي ايش بيك؟ شو ما كلها تقدر؟ بنفس المكان. شنو يحاكيني من ناطي؟ كنت قاعد يمه. ما يغلط هو انت ساعين على عيسى. ابوي ايش بيك؟ شو ما تقدر؟ لا كون مو ما تقدر. يقول شنو ايش بيك هيك طلعت؟ هيك راح يقول له. ايه يلا. لا يا ابوي انت مو قلبك هيك يقول ابوي انت مو قلبك تعبان، لو قايل لا انا مشتغل بمكانه. يا رضا. تعال هنا على الشمس. ايه قل له الله لا يوفقك والله. والله يكون الدعوات تعرفها بعد. يجيب عليك الصيوه. ويعطيك البطل مال عرق ويحكي. يلا. لا عيسى الله لا يوفقك والله ان شاء الله يصيبك بمرض مثل مرضي. يلا. عشان هيك حاكي وامشي. لا وانت داير وجهك وتمشي تدور وجهك بس انت خاف طالع خيالك. لا انا وراك. اقول لك ولك شوف شيخ. ايه عادي. لا بس اوفا والله يصير من نوع من الكوميديا كلش حلو. يلا بعد عيسى بس كون يلا يلا ما نقدر ما نقدر. 1 امشي شويه يلا تدور 2 cue. ولك شوف شيخ الله لا يوفقك ان شاء الله لا دنيا ولا اخره. اي والله على موت بيت ما يسوى له طرقه. شنو طرقه؟ اقول لك انا موت بيت هو انت لا يجيب طار البيت. ان شاء الله على موت. جاب البيت. الله يصيبك بمرض مثل مرضي. يلا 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 بس يلا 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 يلا. بس صار الانسان هالطوله من ساعه ميت هسه صار زين. بس عليك يا ابني. 1 2 cue. لك شوف شيخ الله لا يوفقك ان شاء الله لا دنيا ولا اخره، وان شاء الله يريد الله يكون يصيبك مرض مثل مرضي. هسه بعد شنو بعد حفرة القبر هناك؟ يلا شنو بعد؟ لا بس خذ لقطه. روح ويانا راح نأجد هذه. ياكم البقرة الممثل عباس اعلف بعد عمك قطع. اصحاب بطولة. ابطال يا رضيت تعقد يمه تعقد يمك. ابطال امير بروز، طعم خيالي يا امير بروز. طعم خير يا امير بروز. اكل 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 اكل. ما رحنا عجل؟ عين نعجل ستر الله النعجة. رجعنا وياكم نوب وهي 5 كيلو. شلون؟ انا معدي مشاهد باكر. ها؟ غير راح تدفنوني. هاي الغراض هنا الله. انا على هذه الصخور. إيه، شلون ايام هنا قضينا؟ عادي. هذيك انقلب ويا عبيس هذا النساخ. ها؟ هذا النساخ انقلب ويا عبيس. من يسمع الطفل يبكي انا اخليه يتصنت يضرب ويركض عليه. ويروح ابراهيم يا هو ابوه راح يطلع ابوه راح يطلع ابوه سجاد. ابو سجاد؟ سجاد من؟ سجاد. سجاد الويشي. سجاد جاب هناك. ابراهيم بالطريق جمعة. هاي نقرا هاي. بالطريق جمعة. روح نحفر هنا نقرا ولا هناك؟ لا ما قدام. شايف نقول من التراب حتى تذب على عيسى؟ هي محفوره. نريد تراب رد على عيسى. وين نقرا وين؟ لا تخاف تحب ما يجون يمشون عليهم. وياكم قل ابوي انا بعد ما مستطيل ابو جاسم. صاروخ، صاروخ. ميل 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 رضي ميل. يا ولد، هذا صاروخ يا ولد. او علي. هنا ابراهيم بدا يجرف القبر. يطلع لنا صاروخ جواه. والله اليوم اذا من يدنا هنا كلها هذا القبر. شنو فايدة من هنا؟ فاتحتنا كلها تصير يم بيت السلام. يا علي. سويها جمعة مال 5 نفرات. تصير 5 نفرات بيوم واحد. 6 احنا مو 5. ترضى ما تحسبونه مو زلمه. استخلاف. كبر العيسى. 2 كيو. ما اقدر انا. قاعد يضحك هذا ليش؟ رضاوي اقطع الصوت. كيو. والله ما ليش ما يسمى يمك؟ شاتش قطفتني. لا ليش؟ غير ايد انت عليك. ما يلي يدور يدي يذبني. عيد عيد. 2 كيو. غير الضوء. بعد ما اقدر. ابوي ايش فيك؟ ما اقدر دخت ابوي. فايقة فايقة. هنا؟ لا ما تقدر مشاهد. حتى اللي انت قاعد. ليش لا؟ يلا. ما ارتعد يقعد بحد ما انا. لا لا. قل ابوي اقعد رضاوي هنا، اقعد هنا، اقعدي. بس شنو خيالاتكم ترى كلها طالعه. وخر. ايه ندري. بباب يا سجاد راح يدفنون ابوي. الله يرحمك عيسى. ونذمه شباب. الله يجعل مثواك الجنة ان شاء الله. اللايك والتعليق الحلو شباب. شباب اشتراكاتكم كثروها، ريتا بالاخره توصلنا ثوابات. والاكس بلور والتعليق الزين. يلا 1 رضاوي مثل ما اتفقنا. 2 عيسى كانت ايده؟ إيه. كيو. يا ابوي يا ابوي لا تعبني. بس رجعنا. لا لا تبو ليش تحجون؟ لا لا خوش حوره والله، خوش حط عليه. صرخ حيل بس خوش حط، خوش ضاف عليه. ابراهيم من بيت علي مدنك هو ولا من ساعة؟ اي مدنك. مدنق علي هو. اي تدنك بس حيل حيل. ليش؟ لا بس هيك ما ندنق. اي دنك دنك بعد تدنك وصرخ صرخ يا رضاوي مو صريخات. هذا تنغوص رضاوي. اي حيل حيل يا ابوي ليش تعوفني؟ لا لا تذب. وانت صرخ صرخ. يلا 1. يا ابوي ليش تعوفني؟ يلا 1 2 بس لا تضحك. كيو. يا ابوي وينك لاقي؟ اي بس لا اي صرخ صرخ. اي بس لا تطق روحك حيل. لا تضحك. يلا 1. حلو حلو رضاوي. 2 اذا جاب هذا المشهد له هديه. 1 2 كيو. يا ابوي لا تعوفني ابوي. ولك ابويا ولك ابويا. ليش تضحك؟ عيسى شو قعدت مو ميت؟ متت وبخلت لغفه. يا عندك كواليس قوم قد تكملها. يلا 1. يلا رضاوي ابكي. 2. يلا ابكي قوم قلبني، ذب العصاش وقلبنا مو كل ساعه. 1 2. كيو. يا ابويا كمل قبرك. هم قال يا ابويا كمل قبرك. عوف القبر. بعد، لا بس ابكي وذبها وتعالي قلبك. إيه. واحد اثنين كيو. يا ابويا. ذبها رحمن. ذبها ذبها. ذبها ذبها بس قوم ذبها وقلب لقدام. اي ولك هاي هنا ابراهيم فهموه فهموه. ابراهيم عباس شنو؟ فهم. طب خلونا ما ابكي. لا ما لا يصير. لا تبكي بس قوم. يعني الدفن. بس ايش تسوي؟ خلينا ننزع نعالة. ولك تعال تعال يلا. عباس يطلع لنا لغم انه وين ولي. بس اقلب. بس قلبك. اقلبني والله انا اركب. الله اكبر. انا شي. لا تصير ظل ذبها. عيسى يقول له قبل انا شيء. يظل يبكي. واحد اثنين كيو. يا ابويا. يا اخي عفو عفو كمل. قوم قوم قوم. لا لا خله صدق، هو صدق يبكي شويه ولا ايش بيك ترى طشت جوا طفر؟ يبكي شويه. يا اخي اقطفها اقطفها وقوم بس اقلبني. تولي لا تبكي. انا ابوي. يلا صار الليل صار الليل. ايش ضايق ضايق. واحد يلا واحد. اطالع. ها؟ طالع انا. ايه بس انا مليت رقبتي انكسرت. يلا، ابكي شويه والنوب قوم شيله. لا تبطل قبل قوم بالبداية شيله. جرب، بالبداية جرب. يلا واحد. يلا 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 يلا. يلا واحد اثنين كيو. يلا ابو ما يخالف. واخيرا انا وقت دفن عيسى واخيرا. مثواك الجنة عيسى، مثواك الجنة ان شاء الله. والله الدين. سوينا على طريق شباب كلنا هنا خلقنا من التراب. لا مو يلا هسه هنا. هسه عدل لا لا عدل. تعال لا لا عف عدل. عيسى. تعال برجلي. عيسى عيسى دنا شوي اللي جاي. عيسى شوي دنا اللي جاي. لا بدون شرف بديك بديك. دنا اللي جاي. يلا المطر. بنعال. بس شيل شيل هاي. انت لا تطلع بس رجلي خي يذب علي تراب وانتهى الموضوع. يلا يلا. لا لا طلع طلع جسمك دنا بس دنا والمطر وما له غرض حتى. المطر عدل. طبعا الى هنا انت مشهدي ولميت دشداشتي وعزلت والولد راح يمثلوني يظل يطمون بالقبر. والى هنا تنتهي الكواليس وياكم، وان شاء الله فيلم جديد انتظرونا ان شاء الله. يلا bye bye.